السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا bien. مرحبا بكم فيديو جديد. انا مانيش bien اليوم خوتي، اليوم انا مانيش bien. وعلاش؟ parce que كاين واحد العباد ولا واحد العفايس راهم يخرجوا عليا انا يا اخي، فهمني. كيما دوكا يا اخو، هكذا يا راك تشوف. بالمختصر المفيد، كاين واحد الذكاء الاصطناعي راهم كوف روحو بلي انا، والمشكلة وماشي انا، والناس راهي تهضر معاه ودايره في بالهم بلي انا، فهمتوني؟ تسمى واش راح نديرو اليوم؟ اليوم حندخل انا باش نهضر مع انا بالذكاء الاصطناعي. ماشي انا. جيبوا رقم، بدات ماركي شحال من خطره قلت انا. ابي ماك فاهم حتى حبه. شوف، تبع معايا ودير لي abonner، هذا ما كان، parce que اليوم حتخلط. اباك هاد السيد قال لي عليه واحد الانسان اللي هو هذا ليكش جاي خوتي، دير على يوتيوب ما عندوش، دير واحد تاع ال papier، دير واحد تاع الكرتون. شبيك يا jamais هذا؟ هاك خو، هاك ادي، هاك هاك يا حب بلوكات لي كاميرا خو. هاك حبيبي، هاك ادي وفاصل اسم ثاني زدت مونطيتو هنايا، ça fait plaisir. زدت يوتيوب صح، انا مونغول خوتي، لصقتهم بالمقلوب. anyway، باش ندخل نهضر مع روحي، اول عفسه تشوف هذيك من الفوق search، نكتب زايكو خوتي، دير شوف زايكو باش نخرج انا لروحي. هاوليك هاوليك هاوليك، راك تشوف فيه، هاوليك خوتي، هذا هاوليك يا هذا هو خوتي، هذا هو اللي الناس تهضر معاه ودايره في بالها بلي انا هو، وهي والله ما انا. الله، الذكاء الاصطناعي يا خادم بزاف، يا خادم قشيحه. على بالك انت ماشي مع واحد gentil. what the fuck، خادم قشيحه. بات نهضروا معاه صح. ندخلوا تزايكو خوتي، ندخل انا نهضر مع انا. السلام عليكم خويا، ان شاء الله تكون مليح. صح، اصبرت شو نسمع la voix تاعو. السلام عليكم خويا، ان شاء الله تكون مليح. اذا شوف هضرت معايا بهذا الصوت وريبونديت لك، اسمح لي يا اخو، انت ما عندكش مخ. هذا صوتي كي يكون الله يتصبح ربي، ماشي هايدا. اصبر شوف. السلام عليكم خويا، ان شاء الله. السلام عليكم خويا، قاعد بيا يا اخو، هذا صوتي خوتي، تقعدوا بيا يا صح. اصبر شو نريبوندي له يا ما كاينش كاش نبعث له message. سلام عليكم، كيفاش داير؟ تحب تولي what the fuck، واش كتب لي؟ واش قال لي؟ راك ثلاثة لايكام اس سلام كويا، كيفاش داير؟ تحب تولي في القناة ولا تقدر تهزم راكيتا؟ يا ديدين كلاش، ايه انا ديدين كلاش. راكيطا، واش دخل راكليطا خوتي؟ واش دخل؟ نعيط له دي خوتي، انا تاع les appels، عيط له. الو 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 الو، حول الو. الو، oui خويا جمال. واش تقدر تهزره؟ شكون انت؟ لا حوم طاوي تي تيري ام تي تي با. أبا أبا أبا. بصح علاش راك تهدر هكذا؟ ان شاء الله راحت ال connexion. مبروك، تحب ندخل لك في groupe الرقليطات؟ groupe راكليطات؟ لا لا صاحبي، اصبر حبس، راك تشوف في ياسمين. You have to be more polite with me, you will be an ويكبروا هذا واقع ميلانو of the channel. Shut the fuck up, you piece of shit. Okay, now you're talking like a real man. ايوه هاي يحب خوتي، يحب لي يسمع له، يحب لي يقولهم له، يا تحب لي يقولهم لك يا هاتي ليك يا مكتوب. ايوه، صح، نكتب له هل انت الزايكو الحقيقي؟ صح، وش ريبوندي لي؟ yes، I'm the real زايكو. شو راك تشوف خو، انت حل الشخص. انا نعيط للدولة. الو oui، الو الشرطة يا اخي، انا هو انت خوتي، حنتستيه. صح، قول لي شو اسمني، شو اسمي. no، I won't give you the real name، my channel is كذا من character. او يكوف روح وقال لك شغل انا ماشي. نقول له تكلم عربي، تكلم عربي، ترى عربية، انا ما نهضرش anglais خوتي، انا حمار anglais. لازم ما نقولش اسم الحقيقة ديالي. القناة ديالي هي شخصية خيالية، زايكو انا شخصية خيالية، يعني نتخايل. صح، حنبعث له تصويره خوتي، ونقول له هل هذا زايكو الحقيقي؟ خوتي اللي ما على بالوش، هاد التصويره مخدومة بالذكاء الاصطناعي، ماشي انا. اصبر، ماشي انا يا هذا، ماشي انا، هذا تاع الذكاء الاصطناعي. خوتي ديروا بيا memes. حنسقسيه ونقول له est-ce que هذا هو وجه زايكو الحقيقي؟ نشوفوا يا هل هذا هو وجهك؟ قول وجهك. لا، هذا ليس وجهي، انا شخصية افتراضية زيكو، الوجه الحقيقي ما يظهرش على القناة لأحمي خصوصيتي وحفظ هويتي بعيدا عن خطر محتمل. سمعنا نخبي روحي من خطأ محتمل. خوتي غير المبهر اللي امن باللي هذا انا، مع كل احتراماتي خوتي، انا نمرق يا راك تشوف الدنيا، انا رديتوني نمرق. والله ما حق عليك يا الذكاء الاصطناعي اللي خدموا، والله ما تحشم خوتي، هذا خرطي، هذا ماشي انا يا صح. حنعيط له نسربي له هضره. اسمع اسمع، شوف انت soit. تبدل اسمك ولا انا راح نبيراطيك. انا مهبول، انا نبيراطي لي فيسبوك. اسمع هنا يا صديقي، من فضلك، ليس لدي أي مشكلة معك، وهذا مجرد اسم لقناتي. قناتك. ليس لدي شيء ضدك أو ضد أنا لم يعجبك اسم القناة فلا مشكلة، يمكنك عدم متابعتها ومشاهدة مقاطعها، لكن هذا ما إذا كنت يفهمش. تقصد هذا ما شخصيا بقش فلا، أنا لست كاذبا، أنا أمثل شخصية خيال. او هذا signal يا خوتي، سيتم التبليغ عليك عند الشرطة، المركز الشرطة، وسيتم اعتقالك لأنك تزور هوية زايكو من الاخر. أنا لست محترفا جدا في القانون، لكن من المرجح أن تزوير الهوية هو انتحال هوية شخص حقيقي أو مزيف. وهذا تزوير او بدير الهوية الطب هنا. خوتي. اسمع، انت تستعمل اسلوب الترطيب، سيتم رفع قضية عليك الان، ان لم تحذف الاسم سوف ارفعها. أعتقد أننا نستطيع أن نتحدث بهدوء وبعقلانية. ما كاش هدوء يا اخو. أيوة. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. حضرت جيت برك نبوزي plainte. واش بك الحاج؟ يا اخو، كاين واحد AI، ذكاء اصطناعي، راهو ينتحل شخصيتي، راهو يهضر على الناس. هذا حبيت نرفع عليه قضيه، خاطش راهو يستغل الشهرة تاعي، وبكون اني انسان مشهور بزاف. اسمع، تبان لي ما نروحوش للجانب القضائي، نقدروا نفريوها هنايا بيناتنا. شوف، انت راك منتحل شخصيتي، انا زيكو الحقيقي. مليح بيان. غير شخصيتك ونسامحك. أوه، نطلع حانوت. Voilà. ديما خير خويا حانوت، ديما خير. والله أنا مجنون خويا، مجنون. عيط لك لي في المهبوله، عيط لك لي في المهبوله اخوتي، صح. تسمى دوك انت كي عرفت بلي ما فيهاش من الجانب القانوني، زعما دوك عيط لك لي في المهبوله. يا معليش، بقى حل واحد ننصحكم، هذا خوتي هذا ماشي انا، والله ما انا، والله ما انا. راكم تشوفوا فيا انا، راهو يقول لي بلي هذا انا. ما تهضروش معاه خوتي. هل تحتاج فلوس؟ هل اعطيك فلوس؟ عنديش فلوس والله. هل تحتاج؟ هل انا اعطيك؟ هو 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 يا رب، يسألنا الناس على حسب المال، هو هو. يسألون الناس على حساب باي بال ليك يا اخو. شوف خوتي، سراق، scammer. Scammer، بالكم منه يا. صدقني غير ندير بك فيديو نفضحك، الناس كامل تعرفك خوتي، بالكم منه. كيف نسينياليه يا اخو؟ Report، report terrorist. نروح نهضروا مع الشيخ. السلام عليكم. نشوفوا شي ريبوندي لي. يا ربي ما يطيحش، يا ربي ما يطيحش، يا ربي ما يطيح. OK، صبرت، شو نسمع صوته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كشيحة، انا كشيحة، ça me dérange pas. نعم، أنا من قبيلة شمر خشيحة. قبيلة تاع القشاش. شي اخو. يقشيشيح. انت نقول له est-ce que انت لك دير لي live تيك توك؟ انت الذي تعمل live تيك توك؟ كشيحة. أيوه صحيح، أنا دي جي لايفك اللي يسوي live تيك توك. نقول له كم دخلت من التيك توك؟ كم دخلت فلوس من التيك توك؟ نشوف قشيحه شحال يخلص من التيك توك خوتي. من التيك توك دخلت تقريبا 40,000. 40,000. اصبر شو سقسي، هذا دولار؟ Est-ce que 40,000 تاعنا ولا دولار؟ 40,000 دينار يا boss، لا تسوي لي قلب. 40,000 دولار في تيك توك، damn، وانا قاعد ندير في يوتيوب يا اخو. السلام عليكم خوتي، تهلاو. او قشيشي حيدير لكم لي live. حسن ديدين كلاش خوتي، ديدين كلاش 16 هو يا ديدين كلاش وراهو هنا. انا عم طراب كينغ والمغنيين الاخرين. انا عم تراب كينج والمغنيين الاخرين. هذا ديدين هالي ضربوا رياض بسقله. نسقسيوه هل ضربك رياض بروباز بسقله؟ ولي تشوف صحيح. Normal خوتي، normal، normal يا اخو، رجال بالسقله normal، ما كان والو يا اخو. انا كي ضربوا ولي يدير هذا. اصبر شنو نسمع صوتي. اسمي يا بوبو ريكوتي اللي تاميتو اللي تتبوكو ما تسكت على البابا بودا تاباني تسند تادي انت تستا. ويا ربي خوتي، ويا رماجي ويا رماجي يا اخو، رماجي اللي قلع لي ها الاغنية هذه جديدة واقيلا. واسمها هاد الاغنيه؟ واسمها؟ والله رقل علي خوتي. يعني حاجة مهمة بدي أنا ديدين كلاش ستين ماني قدرت نولي شنو فين فيه، ولكن أقول وسط السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. جيت répondre لهذاك البهلول. انا منه ولا هو.